والله يا جماعة الخير والرب شاهد علي، صار لي شهر أسبوع أو شهر وأسبوعين والكحة ذبحتني ذبح. ما أنام إلا أنا أكح بطريقة ما تتخيلونها. كل شوية كح. جربت كل الأدوية، حطيت أكسجين ما فيني ربو، حطيت وايد أشياء ما فاد. سويت زنجبيل، شربت زعتر، كلت عسل كل يوم الصبح على الريق، ما فاد. أمس أول مرة أجرب هالشيء. ها شو هذا؟ هذا كركم. هالكركم اللي أنا كنت أعرف شو يوم يقول لي كركم كنت أقول شو كركم، كنا نسويه إذا كسرت يادينا ولا ريلي انكسرت أحطي كركم ومدح ويومين وأمورها طيبة. لكن قالوا لي اشربه، اشرب الكركم هذا. أمس أول يوم، من أمس لليوم أنا الكحة ما أعرفها. والله أتمنى هالفيديو يوصل لكل شخص يعاني من الكحة. جرب الكركم. إخواني هذه طريقة الكركم لعلاج البلاعيم، لعلاج الصدر، لعلاج الكحة، كل شيء يفيد. شوف كركم بهالطريقة لا تزيد، تحطيه هني. الملح بهالطريقة لا تزيد. عقب شو تسوي؟ تجيب ماي حار موغر، تكون موغر ماي حار وتصبه. حلو. عقب تمكس الملح والكركم وتشرب. اول شيء قبل الشرب تتغرغر. شو يعني تتغرغر؟ 3 مرات. شو تسوي؟ تحطي فيها غرغر. الغرغره من كلمتها. تسوي بهالطريقه 3 مرات وتطلع برا. اللي بعد ال3 مرات تشربه 3 مرات، 3 يمغات. يمغى اولى، يمغى ثانيه، ويمغى ثالثه. تستعمل هالكركم هذا تستعملونه على الريج. اول ما تقوم الصبح كركم وملح وماي ساخن وخلطهم. اول شيء تغرغر 3 مرات وبعدها اشربها 3 مرات، مو بلازم تشربها جلاس كامل. نفس العمليه تسويها قبل لا تنام، كركم وملح وماي ساخن وخلطهم، تغرغر وعقب اشرب. تسالني شو يسوي؟ هذا يا ابوي دواء الاوليين. هذا يعقم البلاعيم، يعقم صدرك، يشيل الالتهابات اللي في بلاعيمك، يشيل الالتهابات اللي في صدرك.